ما عندي احد، اخوتي راحوا وما عندي احد. وين راحوا؟ استشهدوا. وين؟ بالبياع. اي فاحنا عايشين. بس تحكي لي شوية عن اخوتك، وين استشهدوا وليش؟ شنو التفاصيل؟ بالانفجار مشينا احنا معاملة كلها كاملة، فبعد الله كريم عايشين على الله على هالبسط. ثلاثة. ثلاثة. اي ثلاث اخوان راحوا لي. لو هسه تيجين وياي، تيجين وياي وتشوفين مكان اللي انا قاعدة بيه، تقولي لي الله يساعدك. زين يا انفجار باي منطقة صار؟ بالبياع. بالبياع اي سنة؟ 2013. وثلاثة من اخوتك راحوا بهذا الانفجار. اي الله يساعدك. وقاعدين بمدرسة، وعندي بنات ايتام، وعندي بنات ايتام، ثلاث بنات عندي، ثلاث بنات عندي، مدارس كل شيء ما عندي، بس رحمة رب العالمين، رحمة رب العالمين. وتبيعين هنا مخضر؟ ابيع هنا خضرة، احسن ما اروح امشي انحرف، فهاي عيشة احسن من 1000 وحدة. وكلامك صح حبيبتي، رغم انه الظروف القاسية اللي انت عشتيها ودا تعيشيها، انت فضلتي هاي الخضرة، هاي الخضرة تعادل 1000 وحده اللي تمشي تجدي. انا ما جدي، انا عايشه عرق جميلة. انا ما جدي، انا عايشه عرق جميلة. اخوتك الثلاثة الشهداء، اي ما لهم راتب؟ مشينا معاملة، لان اخوتي ثلاثتهم متزوجين والنسوانهم وجهالهم، فوالدتي تنازلت عن الراتب لهم، لان امي ما تريد تاخذ حق اليتيم، حرام علينا، فعايشين على الله على هالبسطيه. زوجك موجود؟ ام لا لا مو يمي. منفصلة حضرتك؟ اي. ام زهراء، بما انه انت حكيتي لنا عن حالتك وانت تسكنين هنا بمدرسة انت ووالدتك وبناتك الثلاثة، فاحنا حابين نساعدك ان شاء الله، ونريد نروح وياك للمدرسة ونشوف وضعك، اذا تسمحين. اكيد. لا عادي ست، تدللين على راسي. سالم راسك حبيبتي انت، الله يحفظك ان شاء الله. هذا بيتنا هنا بالتربية. لا هسه هنا خلينا نوقف. ام زهراء، هسه احنا وصلنا لبيتك، او هو مو بيت، صف بمدرسة. مدرسه. ندخل ونشوف؟ تفضلي. يلا فوتي. ام زهراء، بالسوق حكيتي لي ثلاثة من اخوتك استشهدوا. اي احكي لي يعني وين استشهدوا؟ طريقه الاستشهاد شلون؟ حادث طب حزام ناسف، ثلاثتهم. هم يشتغلون عماله بالقهوة. اي نعم. شايشيه، فطب عليهم الحزام الناسف وفجر الكل. زين؟ الله اكبر. اي ووالدتي مرة كبيرة، وهذا اخويا مصاب جسمه كله محروق. زين، والله الله هو واحنا، والله هو لا غيره. زين، هو واحد والله احسن من الكل. طبعا والده ام زهراء عايشه وياها هنا، بس هي حاليا بالطبيب. أي. او راحت مستشفى هي. طبيب من عندك؟ طبيب. أي. شنو فيها الحجية؟ والله رجليها مرمات. زين، وما عندنا يعني، الله هو الله رزاق الحي، يرزق من لا حساب. زين، وعلى الله وعلى السوق عايشين الحمد لله والشكر. الحمد لله. والدك بعد استشهادهم بسنة توفى الله يرحمه. اي بال 2012 والدي. اخويا ذول ابويا بال 2012 واخوتي بال 2013. الله يساعدك حبيبتي ويصبرك. حبيبتي هذا مبلغ بسيط مقدم من قناة الفرات الفضائية ومن كادر برنامج صوتكم. أتمنى أنه هذا